Par exemple عندي واحد le tableau فيه 5 cases، 5 cases غادي نسيسي فيه les valeurs ديالو. هاني كملت les valeurs، غادي نوطا entrée، يقول لي les valeurs ديال الطابلو ديالي. Après غادي يقول لي le classement، غادي يكلاسيهم لي classement croissant تزايدي، 1 2 4 6 54. غادي نشوفو الكود اللي راه مور هاد l'affichage، هو code avec le trait par boule. Donc قلنا كان عندي طابلو فيه 5 cases، هذا هو le code ديال le tri par boule. 5 cases هي من 0 ل 4، هذيك هي 5 cases، ولكن في le tri par boule غادي نستعملو من 0 ل 3، donc غير 4 cases. هنايا ديما كنقصو واحد la case من 0 ل 3، ال boucle الجوجة من 0 ل 3 حتى هي deux boucles، ونديرو ال condition ديال le tri ديالنا، le tri par boule. غادي نقولو له الا كانت la case TJ اكبر من la case TJ plus 1، يعني الاولى مع اللي حداها، الا كانت كبيره عليها غادي يتبادلوا، هادي تجي هنا وهادي تجي هنا avec هاد les lignes. غادي نشرحو هاد les lignes اللي هنا. Donc هادو هما les lignes اللي كانوا عندنا تما. مين غادي يجي يقرا لي la ligne الاولى بعدا le tri par boule غادي يفيريفي لي هاد la case مع هاد la case، الا كانت هادي كبيره على هادي غادي يتبادلوا. Donc supposons هنا كانت كبيرة عليها، 63 كبيرة على 52، donc 52 غادي تجي هنايا. كي غادي دير تجي هنايا؟ بهاد les lignes اللي كانوا عندي le tri par boule. غادي نديكلاري واحد ال x case خاوية هي هادي، وغادي نشوف الا كانت 63 كبيرة عليها، راها كبيرة عليها، donc خصهم يتبادلوا. 63 غادي تجي هنايا بهاد le ligne اللي هنايا، x reçoit T 0، x reçoit T 0 اللي هي هنايا. Donc غادي تخوا هاد 63 من هنايا وغادي تجي هنايا بهاد la ligne اللي هنايا، بهاد x égal à T 0. من بعد غادي يجي واحد la ligne مور x égal à T 0 اللي هو T 0 égal à T 1، c'est-à-dire T 0 راها خاوية، غادي تجي فيها T 1 اللي هي هادي. بحال هكذا. هذا هو la ligne، هاد la ligne كيعني لنا هاد 52 غادي تجي هنايا، donc T 0 غادي تتبادل مع T 1. من بعد راه عندنا T 1 هي اللي خاوية، خاص تجي فيها 63 اللي راها في x. هذا هو la ligne اللي كاين في التالي، donc T 1 égal à x، هادي غادي reçoit هادي، هنا غادي تجي 63 وغادي يكونوا تبادلوا بجوج بهم. هذا هو المعنى ديال هاد الثلاثة ديال les lignes اللي كاينين هنا. وهاد les lignes اللي درناهم هنايا هادو غادي يخدموا لنا غير على la case الاولى و la case الجوجه، ما غاديش يخدموا لنا على هاد les cases هنايا. باش نخدموهم على كاع les cases نتاع الطابلو خصنا نزيدو بحالهم ونسميو T 1 مع T 2، نبدلو هادو عاوتاني T 2 مع T 3، عاوتاني T 3 مع T 4، بزاف باش نزيدوهم بزاف. Donc خصنا نديروهم في واحد la boucle، مثلا نسميو هاد la boucle مثلا غادي نسميو هاد la boucle j، وغادي تمشي من 0 la case الاولى، من 0 à la case التالية، ماشي 4 غادي ندير 3. هذا هو le tri par boule. وغادي نجي هنايا نبدل، لاحظنا بلي هنا 0 وهنا 1، ديما غتبقى تزيد غير ب 1، غير بواحد. Donc فين ما كانت ال zéro غادي ندير لها j، ومن غادي تكون j تساوي 0 j غادي تكون تساوي 1، يعني زادت عليها بواحد، donc غادي ندير j زائد 1. Après هنا T j plus 1. هذا هو المعنى ديال هاد les lignes نتاع le tri par boule. وعلاش ما درناش هنايا 4 حتى لهاد la ligne، درنا غير 3، لحقاش. عندنا j plus 1. j plus 1، من غادي تكون j تساوي 3، غادي j plus 1 هي 4. الا درنا par exemple 4، غادي تكون j plus 1 كتساوي 5، T 5 كاع ما كايناش. هذا علاش كنديرو في le tri par boule غير من 0 حتى 3. وكاينين في le tri par boule x، الا كانت T j اكبر من T j plus 1، x la case الخاوية غادي تجي فيها T j و T j غادي تبقى خاوية. من بعد T j اللي راها خاوية غادي تعمرها T j plus 1، يعني la case اللي حداها. من بعدها T j plus 1 اللي راها خاوية غادي تعمر فيها ال x، وال x اللي كانت فيها الاول فيها T j. Donc حنا شرحنا هاد ثلاثة ديال les lignes كيعنيو، وهذا هو le tri par boule. كنديرو deux boucles من 0 لداك العدد اللي نتاع les cases ناقص واحد. كانوا عندنا مثلا 5 cases، normalement ندير من 0 ل 4 هي 5 cases، انا درت من 0 ل 3، نقصت واحد la case في التالي. علاش كنقصو هاد la case؟ حيت هنا عندنا T j plus 1، الا زدت هاد la case هنايا 4 غادي توصل T j plus 1 هي T 4 plus 1 هي T 5، و T 5 ما كايناش. Donc كنديرو deux boucles، نقصو واحد la case. عندي من 0 ل 4، انا ندير من 0 ل 3، boucle جوجة من 0 ل 3، ونستعمل في ال condition ديالي غير j، غير la boucle الجوجة، T j اكبر من T j plus 1، غادي يبقى يفيريفي ال case مع ال case اللي حداها بحال هكذا. Le tri par boule غادي يفيريفي هادي مع هادي، après غادي يفيريفي هادي مع هادي، après هادي مع هادي، après هادي مع هادي، هادي مع اللي حداها، عاوتاني هادي مع اللي حداها، عاوتاني هادي مع اللي حداها، عاوتاني هادي مع اللي حداها. هاديك هي T j و T j plus 1، يعني T 0 T 1 ديما كتزاد بواحد، T 1 T 2، هذا هو المعنى ديالها. وواحد القضية بغيت نقولها لكم هنايا، par exemple غادي نيكزيكوتي هنايا تريالي واحد le triage croissant، يعني تزايدي من 0، يعني من الأصغر للأكبر تزايدي. إلا بغيت نردو تناقصي، زعما تناقصيا décroissant، classement décroissant، واش غادي نجي ندير؟ ما غاديش نبقى هنا كنرمي الكبيرة كنرميها ال x، دابا غادي نرمي الصغيرة، donc غادي نبدل غير هادي كانت أكبر غادي نردها أصغر بحال هكا، غادي يولي تناقصي. غادي نيكزيكيتي ونشوف. Donc شوف كيولي 8 6 4 3 1، ولا من الأكبر للأصغر. Donc نتمنى تكونوا فهمتوا هاد ال triage، وبالتوفيق إن شاء الله.